السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ اش كتعاودوا؟ كي دايرين مع هذا الحجر الصحي؟ كي دايرين مع الجلسه في الدار؟ ايوا المهم اللهم لك الحمد على كل حال. احنا جالسين ومسنطين لعظيماتنا وما يخرج تبارك الله. هذا الحجر الصحي تنولو غلاط تبارك الله، وصلى على النبي. ما نقول لكم ما كاين غير الماكله والنعاس. هادشي مازال كنا شحال هادي بنادم كيخرج شويه كيتلف شويه، هو هنا هو هنا، وانت كيدوز النهار وهادشي اللي كاين. ايوا خدينا هاد الهديره تبارك الله اللي كتبان لكم 5 كيلو ديال الحامض. بغيت ندير منها واحد العصير اللي غادي يتخبى ان شاء الله في الفريغو كيجي زويون. غادي ندوز ان شاء الله نكملو تبارك الله بالغسيل. غادي نغسلوه مزيان. ثم عارفين دابا اي حاجه جبتوها ضروري من شويه جابيل والخل وكل شيء، غير ورا الحامض معقم راسو لراسو. انا درت ليه واحد شويه جابيل، وحيت غادي نحك الحامض بالقشره ديالو. داكشي علاش دايره ليه هاد، كنحكو بهاد الجيكس هكا باش الا فيه شي تراب ولا شي حاجه تحيد منه، شي وسخ ولا شي حاجه. فضلت باني نغسلو بالجيكس هكا نحكو، وغادي نشلو ان شاء الله مزيان ونخليه حتى ينشف ان شاء الله. عاد غادي ندوزو ان شاء الله باش نحكو الحامض بالقشره ديالو. غير هو حيت كيتحك بالقشره ديالو خصو يتغسل مزيان. تحاولوا بحال هكا تحكوه بالحلفه ديال السلك ولا تخلوه يفسك مزيان في الماء. انا راه خليته شويه في الماء ماشي بزاف، وحيت ما عنديش الوقت باش نخليه يبقى في الماء بزاف. داكشي باش درت ليه ديك الحلفه ديال السلك. ولكن راه هذيك الحلفة السلك تبارك الله كتخرجو مزيان، ما كتخلي فيه حتى شي حاجة. غير تكيسو عليها باش ماشي تحكو ديك القشرة الصفرا، تحيدوها. ديك القشرة الصفرا هي اللي غادي نحتاجوها. الا حكيناها بالحلفة السلك مزيان راه غادي تمشي لنا غير بشوية باش تحيد الوسخ. ضروري من تغسلوه مزيان. هو داكشي اللي بغيت نحضر به هاد العصير. كنخبيه في الفريغو الصراحة راه كيجي زويون. داكشي علاش بغيت نشاركو معاكم. نتوما عارفين دابا رمضان على الابواب، كنحتفظوا بحال هكا ليمون حامض. صراحه الحامض راه كيجي هاد العصير اللي غادي ندير بهاد الحامض راه كيجي بحال السيترون. كيجي زويون وشي حاجه اللي هي اقتصاديه وكتبقى في المجمد ما كتخسرش، كتبقى في الثلاجه ما كتخسرش. وقلت ملي كمل فانا ديما كنديرها، وقلت علاش ما نشاركهاش مع البنات. دابا الناس كلشي كيصايبوا هادشي ديال رمضان وكيوجدوا، ولا هو شنو سميتو، قلنا نشاركوا معكم هاد الطريقه ديال هاد العصير د الحامض كيفاش تحتفظوا به في الفريغو مده طويله. راه ما كيخسرش البنات. وانتم معنا ان شاء الله حتى غادي نغسل هاد الحامض وغادي ندوز ان شاء الله بس تشوفوا كيفاش غادي ندير ليه وكيفاش غادي نصايبو ان شاء الله. راه واحد الطريقه اللي كتجي زوينه وسهله. عرفتي داك الحامض راه كيولي بحال شي سيروم، راه كيجي غزال البنات. وكتحتفظوا به ملي كتحتاجوه بحال هكا بغيتو كتاخدوا داكشي الكميه اللي محتاجينها، وكديروا اي عصير معاه. بغيتو ديروا معاه النعناع، بغيتو ديروه غير بوحديتو بحال السيترون، بغيتو طحنوا به اي حاجه يمكن لك تاخدي منه طحني. تزيديه مع الليمون، تزيديه مع الفريز، غير معلقه منه راه كتعطي تبارك الله كميه زوينه. ايوا نتوما معنا ان شاء الله حتى نكمل هاد الحامض هكا بالغسيل ونخليه حتى ينشف. وعاد غادي ندوز ان شاء الله باش نحكو. ونتمنى يا ربي يعجبكم، وما تنسونيش في الدعم ديالكم، وما تنسونيش في الاشتراك في القناه ديالي. وكنشكر البنات اللي كيتبعوني، وكنشكر البنات على لي كومونتيرات ديالهم، وكنقول لهم الله يخطيكم يا ربي والله يخليكم. والله يجعل مولانا يهز علينا هاد البلاء يا ربي. وكنتمنى تكون اخر الاحزان، وكنتمنى رمضان الله يدخلوه بالصحه والسلامه على الجميع. نتوما كما كتشوفوا غسلت الحامض وخليته حتى نشف، وغادي ندوز ان شاء الله نحاولوا نحكو غير القشره الفوقانيه. انا ما فهمتش التليفون مالو ما بغاش يصور ليا مقاد مظلم. المهم كتاخذوا الحامضه وكتحكوا ليه هذيك القشره الصفراء، كتبقاو تدوروا معاها شويه بشويه حتى كتحكوا هذيك القشره الصفراء كلها. حنا ما تحاولوا ما توصلوش لداك البيض ديالها، غير هذاك الصفر ديال الحامض. تحاولوا تحكوها هكا بشويه، تحاولوا تدوروا على ديك الحامضه تتحكوا لها
شويه بشويه شويه بشويه تحكوها كلها. بعد ما غادي تحكوها غادي ندوزو ان شاء الله ملي غادي نكملوها في الحكان. غادي نحكو هاد الكميه اللي عندنا د الحامض كلها، راه تبارك الله 5 كيلو راه ماشي سهله باش تحكيها، غير حيت هو الحامض كبير ما بيناش فيه الكميه كثيره. داكشي علاش وصينا واحد الولد كيجيب وحدنا هنا في الحومه، وهو اللي جابو لينا. ما خرجناش ليه كاع للسوق، ما جبناه حتى من شي بلاصه اللي هي بعيده. هانتوما معنا ان شاء الله حتى غادي نحك هداك الحامض كله. ناخذ القشره ديالو الصفراء، وعاد غادي ندوز ان شاء الله باش نعصروه. غادي تشوفوا نعصروا داك الحامض ونخلطوه مع القشره ديالو، غتشوفوا كيفاش غادي ندير. هانتوما معنا ان شاء الله كما شفتوا راني حكيت الحامض كله، خديت غير ديك القشره الفوقانيه الصفراء، خديتها كلها حكيتها تقريبا بالحكاكه، اي حكاكه عندكم ماشي مشكل هادي. وغادي ندوز نعصر الحامض كله اللي عندي. هاد الكميه اللي عندي تبارك الله د الحامض، هاد 5 كيلو د الحامض راه كتبان لكم قليله، ولكن راه حيت الحامض كبير داكشي علاش وازن. الحامض كنوصلو عليه واحد الدري هو اللي جابو لينا كيبيعوه، حتى انا واحد الدري ولد جيراننا كيبيعوه، وصيناه جابو لينا. داكشي علاش غادي ندوز ان شاء الله حتى نعصر هاد الحامض كله. غادي نوريكم الطريقه اللي غادي ندير فيه، وغادي نخليه ان شاء الله مرقد مع سنيده. وما نديروهش في الثلاجة، نخلوها غير على برا، خليوه على برا باش ما في الثلاجة ما عاد تبقاش تذوب لينا سنيدة يبرد. داكشي علاش نخلوه في حرارة المطبخ. غادي ان شاء الله نعصرو كاع هاد الكمية ديال الحامض اللي كاينة. ماشي بالضرورة الا عندك هاد العصارة ديال الضو، ماشي بالضرورة، اي عصارة يمكن لك تعصريه. كما كتشوفوا راني عصرت الكمية كلها ديال الحامض على ديك القشرة. ضروري بدلته في هاد الطاسة حيت خصني ليه شي طاسة اللي هي بالغطاية. داكشي علاش غادي ندوزو ان شاء الله نخلوه يبات على برا. غادي ندير ليه سنيده، راه ديروا سنيده، راه ما تخافوش من الحلاوه ديالو. انا ما بغيتش نقوي فيه سنيده، لو ديت انا ما كنبغيش الحلاوه بزاف، ضروري ما نقص شويه. ديك الساعه تنبغي نديرو ليهم فشي عصير، وهاد ديك الساعه غادي ناخدو. ولا بان ليا جاني باقي مر شي شويه ولا شي حاجه، غادي نحاول نزيدو شويه ديال السنيده، ماشي مشكل. المهم كتحاولوا تاخدوا ديك السنيده وتحركوها. راه حتى ديك القشره البنات اللي خديت ديال الحامض، راه حتى داك الحامض هذا اللي شاط ليا بحال هكا راه ما غاديش نلوحو، غنخبيه في الثلاجه نحتاجو. وحين حتى البنات السنيده اللي كانت عندي في الزلافه بقيت كندخل ونخرج في الهضره، ما كفاتنيش اللي كانت في القرعه. وزدت تقريبا درت فيه جهد شي كيلو ديال السنيده. انا ما بغيتش نقوي سنيده، واللي بغى يدير فيها تقريبا راه خصك ديري فيها شي 2 كيلو ديال السنيده باش كتعطيك باش كدير. ولكن انا بغيت نفضلو بحال هكا حتى نبغي نطحنو ان شاء الله. وعاد ديك الساعه على بان ليا ناقص الحلاوه، وعاد نزيدو شويه ديال الحلاوه حيت اصلا راه كيبغي سنيده بزاف، غير انا ما بغيتش نقويها على وديت السكر وداكشي. المهم كتخلوه على برا، ما كديروش في الثلاجه، تحاولوا تخلوه على برا. وفين ما دزتي الكوزينه تحاولي تحركيه، فين ما دزتي الكوزينه تحاولي تحركيه حتى تذوب ديك السنيده. وعاد غادي تشوفوا ان شاء الله ملي تذوب سنيده غادي نصفيه معكم وتشوفوا كيفاش جا. هانتوما كتشوفوا راه بعد ما خليتو ليله كامله تقريبا، راني عصرتو خليتو ليله كامله في ديك السنيده. راه تقريبا فين ما كندخل الكوزينه كنحركو، فين ما كندخل الكوزينه كنحركو حتى دابا ديك السنيده ما بقاتش نهائيا حتى السنيده كيدور. وراه بالنسبه لسنيده البنات راه كنقول لكم كتبقى على حسب الاختيار ديالكم. انا على وديت انا فيا السكر ضروري كنقص شويه الحلاوه. المهم غادي ناخذ داك الحامض كله نصفوه من هذيك القشره ديالو، من دوك العظيمات الصغيورين اللي دازو، نحاولوا نصفيه كله بهاد الصفايه هكا. هاد الطاسه هادي غادي نخشيه ان شاء الله في المجمد، وغادي نخليه ان شاء الله حتى يوصل رمضان بالصحه والسلامه. وملي نبغي نجبد ندير بحال هكا العصير راه ما كيجمدش البنات في الثلاجه، المهم هي كيشد راسو شويه. المهم انا غادي ان شاء الله ملي غادي يجبد ليا غادي نوريكم كيفاش كيجي الشكل ديالو. راه كيبقى سائل شويه، ما كيكونش مثلج قاصح، راه كيبقى سائل. المهم فين ما تحتاجي ديري بحال هكا به العصير غادي تجبديه ان شاء الله من الفريغو، تاخدي 2 معلقات 3 على حسب شحال بغيتي ديري ديال الكميه.
راه يمكن لك تجبديه وتطحنيه مع النعناع، راه كيجي زوين. طحنيه مع اي حاجه، مع الليمون، مع تخلطيه مع الليمون راه كيجي زوين. المهم حتى هاد الشي اللي غادي يشيط ليا، اللي غادي نصفيه، راه ما غاديش نرميه، راه غادي نحطه في الدبيب فشي طاسه ونخليه. هانتوما كتشوفوا راه عطاني جوج كميات، عطاني طاسه صغيره وطاسه كبيره. المهم حتى ديك القشره وداكشي اللي شاط راه ما غاديش نرميه، غادي نخليه حتى الله ما يدار بيه. تكوني تبغي ديري شي كيكات تاخدي منه شي شويه وتلوحيه فيها، راه غير سنيده والحامض، راه ما تخافيش منهم، راه ما يخسروش. وانتم شفتوا كيفاش جا، راه كيجي بحال شكل السيترون. المهم كديري ديك الساعه في قرعه وكتزيد تاخدي منه غير مرغفه بحال هكا، كديريها في شي قرعه وكتزيديها الماء، راه كتعطيك تبارك الله كميه كثيره. ان شاء الله النهار يجمد ونبغي نديرو، راه غادي نشاركو معاكم وتشوفوه كيفاش جا. ايوا المهم ما تنساونيش في الدعم ديالكم وفي الاشتراك في القناه، والهلا يخطيكم علينا. الى فيديو واحد اخر ان شاء الله باذن الله، وبسلام عليكم.